اول الحشوة. حاجة غادي نديرو طورطه حلوة بالقرعة الحمراء. donc القاعدة ديال العجين راها عندهم. صافي. اتفقنا. في حالة ما كنا غادي نغيروا، غادي نعطيهم شي حاجة اخرى. donc هنا 500 غرام ديال القرعة حمراء، ماذا بينا نكونوا طيبناها في الفران وهربشناها وخليناها à part. كيفاش السيدة طيبها في الفران؟ تحطها غير في الفران وتخرجها بما طابت، تحيد لها ديك الجلدة ديالها، c'est tout. ما تزيد لها لا ما لا زبدة لا زيت لا سكر لا قرفه والو، كتحطها غير هكذاك في الفران. شحال د الوقت؟ واحد ربع ساعة maximum. ثم تقشريها وتدعكيها. واخا. واحد الكاس ونص ديال القشطه الطريه ديال العنبه بطبيعة الحال. واحد كاس لاروب ديال الحليب بارد. بارد. واحد نص معلقه صغيرة ديال سكينجبير. غبرة. غبرة. نص معلقه صغيرة ديال القرفه. واحد شوية ديال الكوزه، واحد نعم قبصه، شوية ديال المليحه على حساب واحد نص معلقه ديال المليحه صغيرة، واحد كاس لاروب ديال العسل يكون حر، واحد 4 د البيضات، واحد المعلقة صغيرة ديال la vanille. هذه ال vanille اللي كتهضر عليها ماشي بودره، la vanille الروح. كاينه الروح، كاينه البودره، ولا بغاو يديروا السكر ديال la vanille ما غاديش يعطيهم ديك. دابا الحمد لله في الاسواق موجود. اي كاينين دوك القريعات ديال الروح ديال la vanille، donc هي هذه السيدة تاخذ منها معلقه صغيرة. معلقه صغيرة. donc بعد ما تتكون طابت لينا ديك العجينة ديالها، درناها في الفران وطابت لينا. non ما تطيبوهاش هاد العجينة، sorry باش ما نكونش هاد العجينة ما نطيبوهاش. اذا ها حنا صوبنا هاد الحشوه. دابا نشوفوا خدينا المقادير، نشوفوا السيدة كيفاش غتصوب الحشوه ديال الطورطه الحلوة بالقرعة الحمراء. donc خدينا العجينة اللي ورينا ليهم قبل، تتسرحها في واحد ال moule. اذا تفرشي ديك العجينة في ال moule. ما طيباش. ما طيباش. وتتخليها ترتاح واحد 5 دقائق حتى 10 دقائق، ديرها في الثلاجة غير ما تشد راسها. اييه. تتشدي هاد الخال ديال القرعة وهاد المكونات كاملين طحنيهم في شي خلاط كهربائي. من بعد تطحنيهم تيولي لك واحد الخليط متجانس مع البيض ومع العسل ومع الكوزه والقرفه والسكينجبير والقشده الطريه والحليب. شي كيجي خاطر؟ تيجي خاطر شي شوية. ما كيجيش مية؟ لا ما تيجيش مية، تيجي الا السيدة جاها مية معليش ماشي مشكل، ماشي مشكل. donc تتهز ديك la tarte اللي درنا، ديك القالب اللي درنا، تنفرغوا فيه هذا الخليط هذا، وتكون la tarte ما طيباش، تكون عاد خضراء، وتندخلوها للفران لدرجة 175 لواحد المدة ديال 30 حتى ل 35 دقيقة. وها هي الحشوة ديالنا وجدات، و la tarte وجدات، وبالصحة والراحة.